لعاد تنشدني عن أحوالي وش صارت الأمور، أبشرك لو ما هو يسرك الأمور ميسرة. قبل أمس يوم الوقت صكاته على صدري تجور حزني، يونس خاطرك لا جاك مثلك وذكره. واليوم سبحان الذي يعلم بما تخفي الصدور، مدري من أهل الميمنة ولا من أهل الميسرة. وأكبر دليل العام يوم الوقت ضربه فالنحور اللي صفالي في الزمن واحد وهم كان عشرة. لكن خذيت من الزمن عبرها وهو طبعه يدور، اليوم يصفالك وعقب أيام يعطيك ظهره. اللي قبل فترة يعدونه من أصحاب القصور، طاحت عزومه ما بقى للوقت شيء يذخره، راحت حياته قمطرير من دبور في دبور، لا ارتاح في الدنيا ولا قبره مع أهل المقبرة. الله على الأيام صدوف الليالي والشهور، حتى ثقيل الهم من صكاتها ما تعذره. الله على الأيام وصدوف الليالي والشهور، حتى ثقيل الهم من صكاتها ما تعذره. تأثيرها كأنه مجارف سيل في كبد الصبور، سيل تحدر من رفاع وبعثر الوادي ثره. والفرق فرق السيل تنبت الأرض من عقبه زهور، والوقت لو خلا بكبدي شي خلا خنجره. الفرق فرق السيل ترجع الأرض من عقبه زهور، والوقت لو خلا بكبدي شي خلا خنجره. الوقت مركب حزن وبنادم مثل نقطة عبور، وصدوف بقعة ما تفرق بين الرجال ومرة. لله ومرها حطت الدنيا ظلام بدون نور، في عين من طعم الحزن طيح عزومها وقهره. يا رب تجعلني على كثر النعم عبدي شكور، وانك تصبرني على جرح الزمان وتستره. الوقت ما قصر بطعناته ولا حوله قصور، والعمر مدري كم بقى منه لك الراحة أكثره. ماني بخايف لو قصر عمري وكابت القبور، لكن خايف لا يكون القبر ما فيه ثمره.